هذا ما قاله مؤرخ جزائري وأشعل موجة من الجدل والغضب. قال المؤرخ محمد الأمين بالغيث إن الأمازيغية مشروع أيديولوجي فرنسي صهيوني، وأن البربر في الأصل عرب فينيقيون. هذا التصريح أثار استياء واسعا في الجزائر، واعتبره الكثيرون مساسا بأحد أركان الهوية الوطنية الجزائرية التي يحددها الدستور: الإسلام، العروبة، والأمازيغية. البعض اتهم بالغيث بأن تصريحاته استفزازية وتحمل خلفيات سياسية، وطالبوا بالتحقيق معه. باحثون ومؤرخون ردوا على بالغيث، وأكدوا أن مصطلح أمازيغ له جذور تاريخية عميقة جدا، واستخدم قبل دخول فرنسا، مستشهدين بمؤرخين قدامى وشواهد لغوية وتاريخية. هذا الجدل يسلط الضوء على حساسية قضية الهوية في الجزائر وأهمية احترام كل مكوناتها التاريخية والثقافية. وأنتم ما رأيكم فيما قاله هذا المؤرخ؟